باهي، donc هنايا باش نعملو mille-feuille express بالعجينه نتاع فورنيتو، pâte feuilletée حاضره باش. donc باش نعملو توا الكريمة ومن بعديكا باش نحلو ال pâte، نحطوها في ال four وبعد نحطو فوقها الكريمة هذيك وكا هاو. donc هذيك هي ال recette نتاعنا اليوم. اول حاجة هوني عندي كريمة حاضره، هذيك خديتها le goût نتاع ال vanille، باش نحطو معاها، ما يلزمهاش تكون جاريه. ريتو كي تبداو هكا باش تقضيو قضية الشهر لازمكم تحطوا باكو ولا زوز نتاع ال pâte feuilletée نتاع فورنيتو. نهار اللي تشتاو هكا حاجة حلوة وتحضر فيسع والكل تجبدوها تخليوها اللوطه معناتها البر 30 minutes قبل ما تحلوها والكل، والا تحطوها في ال frigidaire le lendemain باش تستعملوها. donc هنا عندنا الكريمة نتاعنا كيما قلت لكم لازمها تكون عاقده شوية. donc مثلا الباكو الكريمة هذيك الحاضرة في بلاصة احنا باش نحطوا فيها 500 مليلتر حليب نوليو نحطوا 350 والا 400 باش تجي la texture نتاعها عاقده والكل. donc توا باش نخلط كل شيء في البارد، باش نزيد معاها زوز ولا 3 مغارف سكر ونخلط كل شيء مع بعضه في البارد. وكيف العادة les ingrédients تلقاوهم على يساري مكتوبين فسرين حاضرين باش انتوما باش تجربوا ال recette. فيسع فيسع هي تحضر هذيا. donc juste تشد روحها شوية ومن بعدوها على النار باش نحط فيها مغرفه جديدة باش ال pâte من بعد la crème ولا شنيا ما تجينيش شكل هكا تبدا در كيفاش تبدا كيما ال crème diplomate. وهذه الكريمة نتاعنا. donc باش نعملو تويكا باش نحطوها في الفريجيدير تبرد، نحطوا فوقها ال papier هذايا سيلوفان. علاش؟ باش ما تعملناش ال croûte الفوقانيه هذيك. donc نحطوها هكا ونكملوا احنا نطيبوا بقية ال recette. توا باش ناخذوا ال pâte نتاع فورنيتو، pâte feuilletée حاضره باش. donc تلقاوها surgelée، تاخذوها تحطوها في ال panier نتاعكم، تاخذوا واحدة ولا زوز نهار اللي تستحقوها تلقاوها. وبدلوا ال packaging جديد، صحة صحة. مزيان ال packaging جديد. donc شوية فرينه هكايا. donc هوني نجي ونحل ال pâte نتاعي. اما كي نجي باش نحل ال pâte فما astuce، لازم نخليو l'épaisseur نتاع ال pâte كي نتاليوها وكي نحلوها لازمها تكون خشينه شوية باش من بعد كي ندخلوها لل four والكل تعطينا هكا الميلفوي تبدا هكا مورقه كلها. ونبدا نقص les bords، bien sûr les bords مانيش باش نلوحهم. voilà نجبدها شوية باش تعطيني نفس الواحد. شنو باش نعمل؟ باش نجي وناخو عظمه، باش ناخو الاصفر نتاعها ونجي نعمل couche من فوق بالاصفر نتاع العظم. هكا مدام هنديتي عطاتنا astuce كان تحبوا على مش ما تقعدش ريحه العظام وكل تنجموا تحطوا فيها شوية خل. déjà حلينا ال four نتاعنا خليناه 180 درجه باش يسخن. باش directement نحطوا ال pâte. تويكا باش نجي ونحط السكر من فوق باش تعطينا ك le goût caramélisé، سكر محور bien sûr نتاع رنده. توا باش نجي ونقص بعد ما حطيت ال couche هذيك. اوب بلاش هذوما جاو صغار، حتى كما جيتكمش من الاول مستوية من بعد راهو نجمو نستويوها. انا كيف ما قلت لكم استعملت هذيا، انتوما تنجموا تستعملوا شنو السكينة والا نقصوا بها البيتزا. وين توا direction four على 180 درجه قديه 20 دقيقة، وفي ال 15 دقيقة نبداو نتفقدوهم كاين ولا لونهم مس هكا doré ونفجوا الكل، وقتها احنا نخرجوهم من ال four. بردتش الكريمة نتاعنا هوني باش نزيدوها شنو كويستو bleu باش يزيد يبننها ويعطيها هكا texture onctueuse نتاع الكريمة. donc هنا هو جبت déjà واحد. اوبا donc تويكا باش نركضوها. voilà وباش نزيدوها نكتة جديدة شوية بركة مغرفه صغيرة. C'est bon، مريقلين مش مريقلين. نسينا حاجة مهمه، سي عمل فينا اللي احنا باش نحطوا ال pâte نتاع ال pistache باش تولي لونها vert هكا مزيان وبنين. باهي، باش نجي هوني عندي ال pâte، donc باش نحط منها مغرفه وعيني ميزاني، من بعد مغرفتين صغار. مسخنا الحويجات، ما مسخنيش الحويجات. الكريمة وحضرت ال pâte feuilletée نتاعنا وحضروا شو محليهم، نفجوا بالكدا بالكدا، عطاوك ال couleur هكا dorée من فوق وكل. En plus معناتها توا باش نقسموهم، شو باش يتقسموا sur deux، باش نحطوا la crème ومن بعد نوريكم كيفاش باش نزينوا. Donc نبداو بالكعبة بالكعبة ونجي نحط الكريمة نتاعنا، ال base نتاعها pistache. انا عملتهم راهو كعيبات صغار، نجمو نعملوهم زاده كعيبات كبار، ونسكر. هايلة بربي. خلينا نوريكم كيف ريتوها ال texture، كيفاش ولات هكا نفجت وطلعت بالكدا، وهذا المطلوب. شكون يقولوا هذا المطلوب؟ تنويشه. باهي يا شباب، انا توا سبقتكم، donc حطيت la pâte نتاع ال pistache، حطيتها في وسط اسمه هو poche، voilà. Donc حطيتها في وسط poche، وبعديك عملت كالزيكزاك هكا فوق الميلفوي، وهوني قصيت شوية فريز يزيدوا يعطيو هكا منظر مزيان، وباش نحطهم فوق الميلفوي باش يبدا هكا gourmand. والواحد شو ال framboise وال fraise يمشيو برشا مع ال pistache، surtout ال framboise. ما لقيتش فرامبواز يا اخي خديت fraise. كملنا كهو. هذه هي شهوتنا اليوم الحلوة البنينه بعد شقان الفطر في السهريه، مع كويس هكايا بو قليم بال glaçons، والا هكايا citronnade، والا قهوة عربي هكايا بالزهر هكا بالبنه. Surtout هكا ال fraise اللي حطيناه مع الكريم ومع ال pistache وكل، باش يعطي un goût هكا fruité ويعطي fraîcheur لل mille-feuille نتاعنا. كهو عادة نعرف اللي هذه عجبتكم وباش تجربوها، خاطر شفتوا قداش سهلة مهله ما فيها شيء، surtout كي نشريو ال pâte feuilletée حاضره beige، donc باش تسهل علينا الامور الكل. كهو bien sûr كيما العادة ما ننساوش البوقه نتاعنا، ليم ولا بوقه cidre. اللي يحب بوقه ليم ياخذ بوقه ليم، واللي يحب بوقه cidre ياخذ بوقه cidre.